اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله. اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله. اللهم لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه كما تحب وترضى عدد ما تحب وترضى. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد. اللهم إنا عبيدك بنو عبيدك بنو إمائك نواصينا بيدك ماض فينا حكمك عدل فينا قضاؤك. نسألك اللهم بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو استأثرته في علم الغيب عندك. اللهم إنا نسألك أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا. اللهم إنا نسألك أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا. اللهم اجعل لنا القرآن شفيعا. اللهم اجعل لنا القرآن شفيعا. اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم. اللهم انفعنا بالقرآن العظيم. اللهم اجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وآناء النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. واجعله لنا حجة يا رب العالمين ولا تجعله علينا حجة يا رب العالمين. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متعنا بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا واجعله الوارث منا واجعل ثأرنا على من ظلمنا وانصرنا على من عادانا ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى
واجعل الجنة هي دارنا وقرارنا يا قوي يا عزيز واجعل الجنة هي دارنا وقرارنا يا قوي يا عزيز اللهم إنا نسألك الجنة اللهم إنا نسألك الجنة اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار اللهم إنا نعوذ بك من النار ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما اللهم أصلح أحوال المسلمين في كل مكان اللهم أصلح أحوالنا وأحوال المسلمين في كل مكان اللهم انصر إخواننا في غزة وفلسطين على العدو الغاصبين اللهم انصر إخواننا في فلسطين على اليهود الغاصبين اللهم انصر إخواننا في غزة اللهم وحد صفوفهم واجمع قلوبهم وثقل موازينهم وسدد رميهم وانصرهم على عدوك وعدوهم يا قوي يا عزيز اللهم اخذل الكفرة واليهود والنصارى والمشركين اللهم شتت شملهم ومزق جمعهم ودمر ديارهم وخالف بين كلمتهم وامحو آثارهم واقطع دابرهم وأنزل بهم بأسك الذي لا ترده عن القوم المجرمين اللهم أنقذ المسجد الأقصى من براثن المعتدين اللهم حرر المسجد الأقصى من الصهاينة المعتدين اللهم أنقذ المسجد الأقصى من براثن المعتدين وأخرجهم منه أذلة صاغرين اللهم ارزقنا فيه صلاة قبل الممات اللهم اغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين يوم يقوم الحساب اللهم اغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين يوم يقوم الحساب اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين واغفر لموتانا وموتى المسلمين واقض حاجاتنا وحاجات المسلمين اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. Thanks for watching. Don't forget to like, comment, share and subscribe to Al Wahid channel.